بسم الله الرحمن الرحيم. جامعة قادسية كلية التربية قسم الرياضيات مرحلة ثالثة المعادلات التفاضلية الجزئية دكتور ميثاق. اليوم إن شاء الله المحاضرة الثامنة من السابعة من الكورس الثاني واللي تخص متسلسلات فورير. وإحنا عرفنا في المحاضرة السابقة عرفنا بأنه متسلسلة فورير المناظرة تكون بهالشكل هذا أي نوت. طبعا المناظرة تكون تقريبية يعني أي نوت على 2 زائد السميشن ان كوساين ان باي مو 2 باي ان باي اكس على ار يبقى المحاضرات ان باي وين كاتبها زائد ان بي ان ساين ان باي اكس على ار. هذا معادلة واحد بحيث انه اي نوت هذا شو يساوي انه 1 على ار من ناقص ار للار تكامل فوق اكس دي اكس. الان 1 على ار تكامل ناقص ار فوق الاكس بما ان الان مضروبه بالكوساين اجيبها نفسيته، لكن شيء ليش اضربه فوق الاكس؟ البي ان بما المضروب كان بالساين، اذا 1 على ار تكامل هذا ثابت، 1 على ار تكامل دائما كلهم فوق الاكس ثابت بما المضروب بالبي ان بالساين ساين ان باي اكس على ار دي اكس. هذا لين اي نوت ما مضروب باي شيء جبنا فقط فوق الاكس. اذا احسب الاي نوت والاي ان والبي ان. ملاحظه عندنا مهمه شوي، اذا كان الار يساوي لنا باي، الار يساوي باي، ايش راح يصير عندنا؟ الاي نوت على 2 ما يتاثر. سميشن من 1 الى ما لا نهايه ما يتاثر، اي ان ما يتاثر، كوساين ما يتاثر، ان باي اكس على باي، يعني الار باي هنا قلنا على باي، فالباي وين باي تروح؟ يبقى بس ان اكس هنا. لاحظ بس ان اكس. هنا بي ان ساين ان باي اكس على باي، فيبقى بس ان اكس هنا ايضا بالساين، فتكون بهالشكل. التكاملات ما كتبت لنا ايضا راح يكون الواحد على باي من ناقص باي الباي او فوق الاكس دي اكس، هنا 1 على باي من ناقص باي الى باي او فوق الاكس كوساين ان اكس، هنا ساين ان اكس فقط. عندنا بعض الملاحظات او الصيغ المهمه في التكاملات ما دام وصلنا للباي. التكامل من ناقص باي جاي يحكي من ناقص باي للباي، من ناقص باي للباي، واكد من ناقص باي للباي مو من صفر للباي او من ناقص ار للار، لا من ناقص باي للباي. ساين ان اكس راح يساوي صفر. تكامل كوساين ان اكس اما صفر اذا ان لا يساوي صفر او 2 باي اذا ان يساوي صفر. طبعا اذا ان يساوي صفر 1 يصير 2 باي، واذا لا يساوي لا، يعني كوساين 3 اكس صفر، 4 اكس صفر، اكس صفر. ساين ان اكس في كوساين يعني اختلفت الدوال والزوايا اختلفت بصفر. دير بالك هنا، دير بالك هنا، اذا الان والام مشابهات شويه يعني اكو اختلاف بالموضوع حاولوا تجربوها. اذا ساين بالساين مشابهات لكن الزوايا مختلفه، فاما صفر اذا مساويات غير مساويات الزوايا او باي اذا مساويات الزوايا. كوساين بكوساين نفس الحاله، صفر اذا ما مساويات الزوايا، يعني كوساين اكس في كوساين ان اكس صفر، لكن كوساين 3 اكس في كوساين 3 اكس واحد. تكامل ماله. هاي بعض الصيغ المهمة اللي حبينا ننطيها قبل ما نبدي بالشرح. هسه ناخذ مبرهنة مهمة في متسلسلات فورير، لأن خلال رئيسية متسلسلات نسميها مبرهن ديرشلي أو شروط ديرشلي. مبرهنة اللي يسمونها شروط ديرشلي. هذه المبرهنة شو تقول؟ بها أكثر من نقطة. أولاً فرضيات. أولاً الدالة معرفة على الفترة ناقص ار للار. هاي أول شيء. 2 الدالة تكون دورية خارج هذه الفترة، خارج فترة ناقص ار للار. 3 الدالة مستمرة بشكل متقطع، في الفترة ناقص ار للار. ذني الشروط إذا تحققن فإن متسلسلة فورير المناظر
المناظرة للدالة F تتقارب لمن؟ إلى تتقارب نوعين من التقارب. أما تتقارب للدالة F في الإكس عندها نقاط، عند نقاط الاستمرارية. إذا لا ما مستمر على هاي النقاط لأن هي بشكل متقطع، فتتقارب إلى المعدل من اليمين ومن اليسار، يعني x نوت من اليمين هاي زائد صفر يعني من اليمين، وزائد x نوت من اليسار ناقص صفر. هاي المعدل ناخذ، يعني ناخذ الغاية من اليمين ومن اليسار نجمعها ونقسمها على 2. هذه تساوي عند نقطة عدم الاستمرارية اللي هي منو؟ x نوت. إذن أما تساوي الدالة عند النقاط اللي مستمرة بها أو لا تساوي الدالة، يعني راح تساوي أن المعدل للغايات من اليمين ومن اليسار عند النقاط الغير مستمر عند الدالة. خلينا ناخذ مثال نوضح فيها هالمفاهيم شوية ونبدي نطبق متسلسلات فورير على دوال حقيقية موجودة، يعني حتى نعرف الجاي يصير. مثال جيت متسلسلة فورير المناظرة فورير للدالة ونعطي للدالة. من هي الدالة؟ أفضل إكس. دائما أغلب شيء يعني يعطينا دوال متفرع صفر بثلاثة. الصفر عندما الإكس بين الناقص 5 والصفر، وهنا 3 عندما بين الصفر والخمسة. طبعا بارزة منقوطة بين الشروط والنقاط، بارزة للشرط الأول والثاني والثالث، آخر شيء نقاط. هذه الدالة مالتي. خلينا نرسم. نجي هاني من الصفر من سالب 5 للصفر. هاي 1 2 3 4 5. هاي سالب 5. من هنا لهنا ايش قد قيمة الدالة؟ قيمة الدالة صفر. هاي. من الصفر للخمسة نقول هاي 5. ايش قد قيمة الدالة؟ قيمة الدالة 3، يعني من حد. بعدها تصير دورية، يعني تتكرر، يعني ترجع هنا صفر ويرجع هنا يصعد 3 يرجع هنا صفر وهكذا. هالشكل هذا راح تكون دورية، يعني الدورية خلينا نقول نقاط. هنا نقاط. زين. فإذا إذن الدالة مالتي تكون دورية خارج الفترة، يا فترة المعرفة عليها اللي هي من سالب 5 ل5، يعني من هنا لهنا هاي اوكي معرفة الدالة. خارجها تكون دورية يعني تتكرر، يعني يتكرر هذا 0 3 0 3 0 3 يتكرر الدور ماله. خلينا نعرف الدور ايش قد والار ايش قد. الار هو 5، إذا الدور هو 2 او اللي ايش قد 10 راح يصير. إذا الدور مالته 10، كل 10 خطوات يتكرر. إذا الأحصبة المتسلسلة بطريقة سهلة، راح أحسب الأي نوت والأي إم والبي إم وأعوضهن بالصيغة المتسلسلة الفورير، راح أوجد المتسلسل الفورير المناظرة. هذه قضية تكامل يعني بتصير. فالأي نوت شنو تعريفها؟ الأي نوت هي راح تكون 1 على L تكامل ناقص L من L، يعني ثابت هذا. نجي أضرب الإكس دي إكس. فهنا ايش راح يساوي لنا؟ 1 على 5 من ناقص 5 ل 5 أضرب الإكس دي إكس. هنا الدالة ما نعرفه بشكل عام، لا نجزئ. في الفترة مال التكامل هم لازم نجزئ. راح يصير من سالب 5 للصفر ومن 0 لل5 دي إكس دي إكس. من سالب 5 للصفر ايش قد الدالة؟ 0. ومن 0 ل5 لا تكامل الصفر المحدد للصفر هو 0 راح. فهنا يصير 3 إكس فقط، هذا الجزء فقط الكامل
من 0 ل 5 اعوض يصير عندي 15. اذا الاي نوت ايش 15. الان ايش راح يصير عندي؟ 1 على ال تكامل من ناقص ار لل اضرب الاكس دي اكس، وبالتالي ايضا راح نجزئ هاي الفتره. راح يصير عندنا 1 على 5، عفوا نسينا ال 1 على 5، هنا 1 على 5 هنا 1 على 5، فيصير 1 على 5 فيصير 15 على 5 فتكون 3. فايضا نجزئ من 0 الان العفو مضروب بكوساين ان باي اكس على ال دي اكس. ايش راح يساوي عندنا؟ راح يساوي عندنا 1 على 5 تكامل من ناقص 5 ل 5 فوق الاكس كوساين ان باي اكس على 5 دي اكس. ايضا راح نجزء، راح يصير 1 على 5 تكامل من ناقص 5 للصفر ومن 0 ل 5 دي اكس ناقص 0 في كوساين ان باي اكس على 5. هنا 3 في كوساين، يبقى الدالة 3 ان باي اكس على 5. فهذا راح من 0. ايش راح يصير عندنا؟ راح يصير عندنا فقط الجزء هذا الثاني، راح نوجد تكامل له، راح نوجد التكامل لهذا الجزء. راح يصير عندنا هذا التكامل يو اي ان، راح نحسب الاي ان 1 على 5 قلنا نطلع 3 ولا لا. نجي لهذا كوساين ان باي اكس على 5، فنريد فقط مشتقة الزاوية، مشتقة الزاوية ان باي على 5 فمعناها نحتاج المقلوب، فراح يصير 5 على ان باي في ساين ان باي على 5، والحدود من 0 إلى 5. راح نطلع الثوابت فيصير 3 على ان باي ونعوض فيصير إذا 5 يصير ساين باي، إذا 5 اكس طلعنا فيصير عندنا ساين ان باي، وإذا 0 فالساين ان باي ايش قد؟ 0. ساين ان باي 0. ليش؟ ساين 0 ساين الباي 0، يعني من نعوض مكان ان. ساين 2 باي 0 وهكذا، فصفر، فالاي ان 0. البي ان 1 على 5 ناقص 5 ل 5 اضرب الاكس ساين ان باي اكس على 5 دي اكس. ايضا قلنا راح نفتح التكامل يصير من سالب 5 للصفر من 0 ل 5 دي اكس هنا ناقص 0 في ساين ان باي اكس على 5، هنا 3 في ساين ان باي اكس على 5. يعني ارجو الملاحظه بانه هذا الصفر الثلاثه عوضته بمكان الداله، يعني بهاي الفتره الداله 0 وبهاي الفتره الداله 3 ومضروب بالساين لانه بي ان. راح يكون البي ان شو يساوي؟ 1 على 5 وقلنا الصفر دائما هو يروح فيبقى 3. وعندنا ايضا نحتاج الى الزاويه هذه التقاط مالتها ان باي، فيصير عندنا سالب ايضا الكوساين تكامل ساين سالب كوساين ان باي اكس على 5، والحدود هنا من 0 الى 5. نعوض الحدود ونطلع الثوابت فيصير سالب 3 على ان باي، نعوض الحدود يصير عندنا كوساين ان باي. لو عوضنا الاكس مكان الاكس 5 راح يروح ان باي ناقص ان كوساين الصفر 1. فنجي هنا بالمحاضرة طبعا ما موجودة تكملة، هنكملها ان باي في ناقص 1 كوساين. كوساين ان باي هو ناقص 1 سن، يعني اذا ان زوجي يطلع 1 واذا فرد يطلع سالب 1. هسه لاحظ كوساين اذا فرد 1 مثلا كوساين الباي سالب 1، كوساين 2 باي 1 وهكذا.
تريد دخل السالب، تريد تعرفها هيك يعني احنا اللي واجدينها بالمحاضرات، واجدين البي ان هي كوساين او مدخلين السالب، فخلينا ندخل السالب ماكو مشكله. اذا دخلنا السالب راح تنعكس السالب، يصير عندنا 1 ناقص كوساين عن باي، وقلنا اللي هي ناقص 1 وسنة، ناقص 1 وسنة. فراح يكون عندنا الناتج هو 3 في 1 ناقص كوساين عن باي على اليمن على ان. هذا الناتج النهائي للبي ان. نعوض بالصيغة العامة اللي هي متسلسلة فورير، ونوجد متسلسلة فورير المناظرة الدالة فوق الاكس المعطاة بالمثال. فإذا الدالة راح تساوي لنا اي نوت على 2. اي نوت، الاي نوت ايش قد وجدناها؟ الاي نوت وجدناها 3، بيصير 3 على 2. هذا على 2 زائدة صمويشين الان من 1 الى ما لا نهاية. اي ان لان صفر في كمية راحت. البي ان هاي وقيمة 3 في 1 ناقص كوساين ان باي على ان باي بي ساين ان باي اكس على 5 على 5. هذه الصيغة النهائية لمتسلسلة فورير المناظرة للدالة. شكرا لحسن الاستماع، وبهذا انتهت محاضرتنا السابعة لهذا اليوم، وإن شاء الله نلتقيكم مع المحاضرة الثامنة في خير وأمان إن شاء الله.